أزول في اللون. السلام عليكم. غساد إيران نزل السوق اللي ميتينين لو بيتكوين. على سليم كنظن أنكم راسلين مواني سوليسين يسجلت جوجل نغد يوتيوب العربية نغ الفرنسوية على حسب ما فلاكي رخان شوية نغاك حتى الإنجليزيات مزيان، لأن ما حد درت قرايت ديال شوية نوفلا ما حد درت فهمت يعني سميتو فهمت ما يجرى نخرج الوقت. دونك هو يلقى لو بيتكوين غير يردنا دوش خوتا نكمل لا استراتيجي اللي سكان لي بروفيسيونيل غير اللي كتسكان لي بروفيسيونيل ايد زعما ايد دائما غلا يعني بدا سميتو ما اللي كانت لي دروات دو توندونس يسمى نتني ناس تسمى نختي اللي نتي كورايين تسكت زعما تسكت يات اون دروات زرت لو كوري غاتيكيت على الاقل كراتوال غايسني تيقرا كراتوال يغدي يوربي راتيرز تيست كوستون سميتو يغدي يوربي راتيرز هاتي لا بروبابيليتي باش تيزري السكان هاتي تعلى. دونك هكذا قال المعنى هذا هكذا ستفهمني اسا تحاولنا اونتيسيبي لو كور بورسي سميتو بون غير هذا هكذا تنيت غير كذا لو بيتكوين هي لورو لو بيتكوين هي اللورو بيلا لو بيتكوين لو ين اليابان زعما على حسب الفلوس اليابان الا لو بيتكوين دولار. دونك اغتدت نكون نظرة هادشي بحال تقريبا كاع على حسب زعما شكون سعر الدولار ماشي وين لورو وريواس سعر اللورو وريواس وين الين اليابان وهكذا. دونك غير عرفتي غاسا المشكل هي الحل غاسا شكون على حسب حتى لو وقت يشوف ملي غيخدم على حسب لو وقت مزيان غاسا مشكل جدا ولكن الربع سوايع هي بلاتي كاين اختي الساعه باش تيسنت بالضبط مشكل جدا شكون كيداير على 5:30 ديال نزك الصباح غير كانت 3 ديال نغي اكسنت غي 3 نزيك الصباح ولكن غداري زعما الحقيقه كي غير بحال هاد نكر خزيك 5:30 ديال 5:30 5:34 دقيقه بالضبط هي ديال فوالا. دونك il y a un décalage معليش لا يرددوا خص 6 شمعات ربع سوايع اشكو ربع سوايع البعض تولي كتخدم 6 شمعات ربع سوايع اشكو نتا عجبتي كيختني هذا تخدم 50 دقيقه وحده ولكن 5 دقائق 4 توالت اللي خاصك ساعه عاد غدا خص نص ساعه عاد غادي نمس 5 دقائق اللي خاص 4 ساعات تقدر تخدم صباح سواء خاص راه بحال كلشي يعني بحال ماشي بحال يعني تيشومعتين نفس سميتو نفس اللوجيك درسني كيلان مي ولكن زعما 8 دقيقه راه ريتيلان انقى ربح سوايع غير هاتي لو بيتكوين غاسا كتنايس التاريخ 5 جوان 2021 5:30 زيك صباحيا واخا تنايت غير تيتكاين لا ديكالاج لوغير 5:30 زيك صباحيا ديال اون ديريكت 30,000 دولار و85 هادي كاع لو كور لو بيتكوين اللورو غير هاد اسقسي مقرمتيه غير هاد ممكيه غير هاد غير في مثل 3000 تحانوتنيك تخدم شويه غير 3000 كاين 100,000 ريال تري تستانفيستيت غير ما مكاس تسكيت باش عايز نتسكت فروكتيفي باش تنتصغي باش تشد قريضني باش تشد فلوسك ما ممكن تسكت خليت كان لي بروفيسيونيل ولي زعما تولي خليت كان لي بروفيسيونيل زعما لا استراتيجي كل الازوار زعما اللي سي شوان افلاس تحتفظ شويه ولكن ماشي انت كاين طونسيون كان كنت كنسوال هكذا تجمع تولي بحال بدانين السوق على سواق سميتو لي مارشي فينونسيير شكون تقريبا كلشي بحال مثلا المارشي القهوه هادي بحال لا بوجيه التنت الشمعتين التنت والربع سوايع نفس الاستراتيجي نفس اللي خدمت تقريبا خصها تستخدم ولكن بنادم وانه كان يفهم كان لا استراتيجي يمارش يعدل يحاول افلاس يحتفظ كنا دوز لو بيتكوين اللورو
غير كاد اسقسي مقور ما تيجين غير كاد لو بيتكوين مانيرا من دابا 4 سوايع جوج كاينين السيمانه جوج كاين مانيرا يزي سرا يغلي يزي سرا يكوز نغدي سرا يتملي ليا غير. اولا وقبل كل شيء خصك تزيد الكوريين خصها تحاول تكوانسيت المارشي تكوانسيت غفله ديزدار اي يظهر ما الرايس مثلا تنيت في لاغي حتى شويه في لاغي ضد التضا دونك الا نسكن هي تكوريت مثلا نسكن تكوريت غير اون دغوات كوم سا تقريبا بون تقريبا هاتي غير يكراسني زريت ثاني ميكيادود يا توال هاتي غير تيسنا توال يقربتين تيسكرا توال يوتنتا كورايت يادود يتسنا تقرا تيسكوس توال هاتي يكراسن شويه يادود تيسكوس توال تيسموس توال يقربتين يادود دونك تا كورايت هاد ممكن فلاس نحتاج شويه نفلا تا كورايت نيزال يسلا تا كورايت نيزال شويه نقد نيسلا تقريبا اللي ويختار حقا حتى ولكن تلا تكوريت شويه يراست نسكر تين حاول تنجليسو في الله مثلا النقطه دونك غير ممكن اكيز نتراسيات لا دروات دو طوندون غادي يظهر ما يختفي دونك هادناش oblique اسم une droite oblique خطا une droite horizontale خطا une droite oblique كما داير تسد خطا يراك une droite verticale خطا oblique بون هاد تزيد خطا نتراسيت هكا خاص تكون تراسيد ولكن هكا تورا تستافد بلي غتسجل غتسنوبوش خصك تاوي الشور تاوي القاعده تفك الخاطر اي سنيت تفك الخاطر كيف المثل غادي نكر حتى تخدم غوا خدمت كل وقت غوا كل تانيت غوا اون بلوس مازال اتي غو دخل البوطون هاد نغيت هاتني اتنا التفون غير الا ندير حاوله دونك تخدم زعما كلوتن زعما خصك تفك الخاطر خدمت كل يميكسيمي كاع هذا كيبين شويه يمكن تيفاوت غا سميتو عاد ساعه يعني تو باس ان اوردر زعما وخاص تصوت الزنزيت هاتي في الميل تا كوريتا ديسكيرت غير ايوا مزيان ياك التاني تاعك هذا واضح هي التوالي كراس نغي يغلي يكوز هاتي سنة توال يغلي يكوز هاتي سكرا توال يغلي يكوز هاتي سكوس توال يغلي يكوز تقريبا هاتي سموس توال تقريبا يغلي يكوز هاتي سديس توال دونك سديس توال 5 ار 6 توال سموس ار سديس توال ايدا سنيكر يتكوريتا دونك تا كوريتا ممكن فلاس نعتمد ممكن شتو غابيل زعما يذكر بلي ان لو بيتكوين انه الجون صغير درهم والجون صغير درهم ولا زنزر كيس درهم والجون تاك سميتو كرام الدور تما الجون تاعكم اما غوات وما خدم كله غوات ثاني تقريبا زعما خدم كيس غوات والجون كيخدموا ولكن راه يتبين نفس لا لوجيك زعما مي تخضع نفس لا لوجيك بس دونك زيت ستان توال تقريبا هاد منيك دونك تا كورايتا يغديو ربي يرزات سيزار يغديو ربي يرزات سيزار هاتي خصك تزنس ولكن تقدر نستوبيك تسمى كان ستوب لو ستوب لوس زعما ديور بي تغال زعما لو كور يضاد صافي راه زعما يرا كيدو غير يمكن الفلوس اللي متفق زعما كيدو اكسيتيرا دونك يزيد غير ديك ستوب مثلا يزيد غير ديور بي يرزا تا كوريت ديك ستوب طور دونك باش يديور بي زعما تغال يديو دا لو كور سفلا انو كان يجري ستوبان صافي سنيت انيولي ثاني تبرتي تغاري ميكيا زعما خسرت لي يمكن الفلوس دونك هي التوال سنة تقرا تقريبا كوس تقريبا دونك هو ممكن فلاس نعتمد سما تسكيت نحيد هو انسكرين دغوا اوبليك يدير لنا ديك سيفو اوبليك حتى تاك من غير غزت مثلا نختار مثلا في مزيان جون درك مثلا بوكو با علاش نحاول نيكونسي هي التوالي كراسن يجوز تيسن توالي يجوز هاتي سكات يجوز هاتي سكوس يلاه يزريد شويه وريزا ما يزريد زيت نبغي فيلم تكون صغير غير تيوضا دونك تيخنا في شويه صغير غير يصغير تستوب غيزار باش وربما الدور هادو كتكون تصغير ميلي تستوب غير دوك يادو يمكن الفلوس يعني دبر ليك صافي يعني مكان دبر صافي معليش ما تناقيش الوقت
دونك هاتي يوضا هاتي راه تكونساي او كان يكشم تاع غراستا كذا تي راه يسجل ما ندير رايفور اما اي فور سفلا اما اي فور سيزدان اما اي غيستي كوانسي ولكن لا بروبابيليتي الاحتمال باش يغلي غي كوز شويه تعلى زعما غوا ايكا بنادم غي ليسن سكريات انسيرسيون اسكو تفورم اسكو اليبس غي insertion forme ellipse غي exact غي c'est que ça marche pas insertion forme معليش triangle flèche ligne forme نحاول نسكر rectangle voilà سامحيني شويه كنت ندير هكا غيلا ياك زرت غيلا عرفتي غير كاد يكوانسا غير يكوانسا اي وصغير كيبين مزيان نتمنى انك شغل داك لا كونيكسيون شويه ديال كيبين دونك غير عرفتي تزومير شويه باش كيبين مزيان تزومير شويه دونك زدت انا غير كاد راه تكونساي غير حيد هذاك حيد هو داك نحيد هو داك عرفتي غير كاد راه يسجل غير على دائما غير كتير على حسب لي بروفيسيونيل كليس كان غير لي سال دو مارشي اكسيتيرا جابون امريكان اوروبا كذا ستخدم لا ماجوريتي كذا سيغ غير سيغ ما يفو با ايزيتي سيغ مثلا اوتر يوتيوب يكتن اوتر جوجل بعدا فرنساوي دوز لابليكاسيون سميتو جوجل تراديكسيون اراغيس لي بوجي جابونيز اختي تسمى تيشمعتين جابون لي بوجي جابونيز سكير تراديكسيون ولكن كوريا سكير كوريا الجنوبيه سكير تراديكسيون اليابان جابون تسدي الما تراديكسيون زعما ما يسمنش بوجي جابونيز جابونيت تسدي سكير كوبي كولي تا يوتيوب زعما تسجل باش تزر اليابانيين ما من كستنين اختي شكون تني قال المعلمين نتناخذ كان الفكره ماشي اي تمازيتنا غدايتي افريقيا غدايتي اي امريكان نتني دونك الا تفهمت مزيان دونك المهم دونك غير هاتي التالي تداري ديال تكون سيغي غير كاد اما يغلي اما يكوز يرجيو يربي غير هاتي تسنديس خصها تصوت يرجيو يربي يكوز يرزاتا كوراي خصها كتزنز دونك كنتمنى انك زعما تسنت سميتو هكا ولكن غير كذا خصها تسنى كل زعما السوق هذا بنادم اللي دار الحزان الفلوس بنادم اللي سكان الفلوس هاتي يرقص ينجح بلا مشكل ودقيتو بلي تسكت هذاك اللي تزريت لا تيز نك ليكونومي نغد لا تيز نك لي ماتيماتيك نغد لا تيز البيولوجي نغد باش تخدم غير نوت تحتاج هادشي ليكونومي ديال الفلوس افي تبنى وانا يسنى يسكن الفلوس هادي راه يسكن الفلوس غير سنة تسكن الفلوس تسكن الفلوس حتى غارو سنة تزنزد دات الساط هادي سليبي راه كيسكات الفلوس يغتزنز يغتقيت سليبات ديال تنتساغ تنتساغ مثلا 20000 ريال في المثال غتساغ سليب في المثال غتساغ سليب 60 ريال تنزل كيس 65 ريال 70 ريال 70 ريال كي 16 10 ريال كون سليب مثلا يكتم تنتسمون فوالا شكون الكوميرس ليكونومي كما بلا ما يسنى يغيزغا يزنز شويه اكثر يتهلا الفلوس دونك غاينا في افيد لا دونك بنادم يسنى يزن دايشغو يرا يخدم غير بلا مشكل هذه ضمانه عندي انا الدراري شكون ناوي تقول سنه اللي تخدم دونك تحتاج زعما تسكت ليكول دو كوميرس باش تخدم غير غدا تسكت ليكول دو سيونتيفيك باش تخدم غير وتحتاج دونك اتي سي بور سا سكير لي فيديو شكون ساخي بزاف المغاربه يسرا كيسنجح غير وراك كيشد لي هو اللي يقول ولكن خصها شويه الاجتهاد
راه يطلب شويه الوقت. دونك غير كتفهم، دونك غير كدونا رايس غير زاتا كوريتني فلات تسوخت، غير زاتا كوريتني زاد تزنس، شكون هاتي غير كدنقليت شكون مزيان تنقليت شويه. دونك ها فوالا، دونك ها لاكسيون مثلا توتال هذا لاكسيون توتال يكسن توتال قال اسكان يديستريبيون ليسانس الغازوال سميتو. ها لاكسيون توتال وهذا مش كتسوى 39 اورو، 39 اورو تسوى غادي تسختم دائما بحال حتى سيتا كوراي تسكتا يرجيو ربي يقدرك الزهر مثلا كيسات كتعرف شكون لا دار ليكسبيريونس 100 ها. دونك تو سويت انترنيت ما يسكن المارشي تو سويت. دونك لا طوندونس ما كتلقى تقريبا لا طوندونس على الاقل من غير على الاقل من 10 في فيفري لا طوندونس اوسي غتلقى لا طوندونس يغلي. دونك لاكسيون توتال ارتقلاي الشركات توتال ارتقلاي. دونك شكون هاي جلسني التوال يغلي هادي السنه التوالي جالس يغلي هادي سكرات هادي سكوس تقريبا هادي سموس هادي ستيس. دونك يغديو ربي هو يقول زرغي يغاسني قالتي لا بروبابيليتي اي غلي هاتي تعلى ولكن يختار لا بروبابيليتي اي جوز هاتي تعلى كان تقال معنا. دونك هاتي غير فهمت غير ممكن كان لي بروفيسيونيل ممكن تراسي غير زريتها فوالا كون تراسي دغوا هي توالي كراسني ها سنت هكرات على الاقل تقريبا على الاقل. دونك يرجيو ربي رزاتا كوريتي تفلا تستني سري يغلي يرجيو ربي يوش كذا غير يغاسني قالتي ممكن يغلي ممكن يغطي رزاتي لا يجوز. دونك هاتي غير كتقليت اديزو مشروع باش تفهم زريتها غير تسمى كورونا يتسمى الوقت اللي لا كورونا من اللي غيبدا كورونا تهضر من ميغا تاني التاريخ غير حساب شهر 3 جونفي 2020 17 مارس كورونا. هذه 17 مارس كورونا مش كيشوا 21 اورو تسوى لاكسيون تقراي ميتسيمي كتقراي تادو الظهر تقراي حراو قلت مغي. دونك ها فوالا الا ما يتخدمش لي بوجي جابونيز الا ما يتخدمش لي كورب. هاد المرات لا كورب هي خدمت شوا مي لي بوجي جابونيز الا ما يتخدمش حتى مي لي باتون يسمى غادي شوان غادي كدمير شويه مي تقريبا بحال يبدا تفهم شويه راه نفس الشيء الدائري. دونك غادي تفهم دونك غتفهم لي droites de tendance ça c'est la tendance haussière تما شكون يبين يسات قراي لا tendance haussière كتقدر تقراي لاكسيونال الا قيس شويه يمكن الجهد.